أنا ما أعرف الحسين شنو صار بيه بحيث الإمام المهدي يقول الحوت بالبحر بكى عليه. الحسين شنو صار عليه يوم العاشر بحيث الإمام المهدي يقول له ولطمت عليك الحور العين. الحور بالجنة والجنة مكان فرح، قام تلطم على الحسين. لا والله فكروا لي اياها، يعني فكروا بيها من صدق، فكروا بيها. الحسين شنو صار عليه يوم العاشر بحيث الصادق يقول لك ما في الكافي وبكاك ما يرى وما لا يرى، حتى اللي ما يرى بكى عليك أبا عبد الله. شنو صار على الحسين؟ السماء 40 يوم بكت دم، الأرض 40 يوم بكت دم، الجبال تضعضعت على الحسين. شنو صار على أبو السجاد يوم العاشر؟ أنا بس أريد أعرف شنو اللي صار بحيث هالكون هذا هالشكل تأثر وتغير على مصاب الحسين.